واش عندك عزيز؟ درك الذيابه في البرج، الذيابه راهم في كل بلاصه، ماشي غير في البرج. 48 ولاية معمره ذيابه، 48 دائرة معمره ذيابه، 48 مليون 1500 بلديه معمره ذيابه، حتى في القربة كاين الذيابه. الجزائر كلاوها ذيابه يا جماعة، كلاوها، نعلو الشيطان. وراكم رايحين، واحد يقول انا طياب، واحد يقول انا مريقل، واحد يقول هذاك حركي، واحد يقول هذاك ازرق، واحد يقول هذاك ابيض. ياه، كل واحد يقول لك انا فولي طياب، انا اللي نضوي البلاد. وهي احنا كاع كيما رانا في سله واحدة. اطلق الذيابه في البرج بوعريريج. ها في برج بوعريريج كانت gazon، تغرست gazon في ال centre-ville، ها تغرست gazon، ها فوق ال béton، ايه gazon فوق ال béton، ومن بعد ال gazon تقلع ولا pavé، عظمة الكلب يسموها عظمة الكلب. هذاك ال pavé يشبه للعظم تاع الكلب، حاشاكم وحاشا الكلب ثاني. كان gazon قلعوه وراح يردوه pavé. ما نعلقش انا، قال لي عزيز ما تهضرش بزاف. والنخل في كل مكان، النخل الميت يتغرس ميت هكذا عيني عينك في الوجه. يا ليتامى اخبطوا لسانكم على الحيط، الرزق رزقكم ناكلوه، والنخل يموت وحنا نغرسوه وما ديروا والو، هكذا سكارة. من ال gazon ولينا في ال béton دركا وفي ال pavé، عظمة الكلب. دراهم الشعب هذو الذيابه واش يديروا؟ يدير ال gazon، ومن بعد يقلع ال gazon يدير الكودرون، ومن بعد يقلع الكودرون يدير ال pavé، يقلع ال pavé يدير ال béton، ما كاش اللي يهضر معاه. هما في بيناتهم ياكلوا في رزق الشعب، ما كاش اللي يهضر معاهم كاع. دايرين رايهم، ما يحشموا، ما يخافوا من ربي، ما على بالهم بوالو. ما كاش القلوب، ما عندهمش والله ما يسعاوها. كي تهضر معاهم يقول لك راك دير في الفتنة في البرج، راك دير في الفتنة في الاقواط، راك دير في الفتنة في عين الدفله، راك دير في الفتنة في سوق راس. يا بوي انت مسؤول تخليلها جدها وتبيعها وتاكلها جدها وما نهضروش حنا. هاو تتعضني وما نقولش عيا، تاكلني وما نقولش عيا، تاكلني وما نقولش عيا. والله العظيم غير ربحت ذيابه تاع اخر الزمان. تاكلوا في رزق الشعب، ما تخافوش من ربي، ما تحشموش، وكي نهضروا تقولوا فتانينا. عزيز وراك رحت وين؟ ذيابه تاع البرجه، ذيابه تاع البرج هابطين. عاودها عاودي، خلينا الليل لينا ونهار لينا يا سيدي، ونعطيك رشوة، الدنيا راهي قاعدة تمشي بالرشوة. واجدة هابطين، زيد وحده خلاص.